قلت لي ما خلصت ولا وجيبي حاجة لك بيه وتجيبك عاستي طول لسانك بعد خلق ثقيل وانا احبها اخذ الثاب راحتي روح من لبعتك ومن اشتهيك جمك بالسيد بسلامتي وهو يا مسوي لك وما سولفت. إدارة الإنتاج والتوزيع حسوني الفتلاوي. اعتبر سويت سموم من عادتي ميمي السالف الظهر قابل تركض وراي لا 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 والمصيبة لا والمصيبة نفسها ينشامتي ماشي وياك بطمر حاجي عليك ضايقك في الليل ماخذ حاجتي صايح وما شايلك شمتان بيك حيفك مزين وصارت حالتي مساوي مسوي الزلايا جات لك عيسي واتهم حاجيني شنه سوايتي وانا بكل غاب بتكلم لا اموت الشال لك عيبين وتشيل جنازتي خلصان براس الما بها خير كانت تنام لحد رحباتي العامز وزالوا علي ما خلى ثوب وصلت معك شخيت بالمماتي اكسكلوزيف. تابعونا على قناة اليوتيوب للمنتج حسون الفتلاوي. قلت لي ما